بسم الله الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل من لدنك سلطانا نصيرا واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل وننزل من القرآن ما هو شفاء ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين
ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ما هو ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله